السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم كاملين؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله على سلامتكم. والبرد البرد البرد، جيت لابسه سبرديله ما عولتش على الثلج، ودابا كنترعد وما لبستش مزيان السبرديله، كنحط رجلي كنحطها في الثلج. ما شاء الله ما شاء الله، والله الا عولت عليه الشتا. ايوا ساعة كان الثلج. ها انتم تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك، تبارك الله. والله الا الثلج، ودابا كنترعد بالبرد، واخا لابسه manteau ولكن ماشي شي حاجة نيت. تبارك الله، شو الجو كي داير، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. نجيو هنا حيدو من الطريق، يا دار الله تاويل الخير. والله الا كنت طلعت، شوف مازال دابا راه غنقسم. قبيلة حيت كنت في المدرسة كنت كنشوفهم من السرجم، وتبارك الله والطيور عجبهم الحال، والطيور عجبهم الحال وداروا حاله حاله في السماء، الطيور مع بعضياتهم، واحد بحال ديك هجرة الطيور اللي كنا كنقراو عليها بحال هكاك، واحد المجموعة ديال الطيور جالسين كيدوروا في السماء مع بعضياتهم، والثلج تبارك الله كنقولوا الشتا خيط من السماء، حتى الثلج خيط من السماء. ودابا سبرديلتي بحال كنتمشى حفيانه داخل الماء، تقاشر فيها زكين، رجلي معاك كنحطها بحال كنحطها في شي هذا، في شي بانيو د الماء. والجو تبارك الله وبارد، تقول جالس في الفريكو. والله الا شي حد جالس في الفريكو هي هادي. ويلي ويلي ويلي، دابا نحس الاحساس ديال اللحم لقيتها اللي كيكون في الفريكو، هذه هي حالته. احنا دابا محطوطين في ال frigo. Oh my God، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. ويني تبارك الله. عرفت قالت لي ندير هذا الفيديو صافي، كنقول اش ندير، اش راه ندير فيديو، قالت لي عليه. ويلي غنعوم، الله اكبر يا رسول الله. رجليا فازقين، القشر فازقين، والبارد. يا سلام يا سلام يا سلام سلم، ما شاء الله. هذا نسوي بحكم اول فيديو في القناة، اول فيديو واقيلا غادي يكون طويل في القناة هو هذا. ها هما غنقول فيه حتى حاجة، اللهم نصور الثلج، اللهم نصور الثلج. هانتوما هذا بحال هكا. كتسمع داك تشق تشق مع الرجلين كيتحطوا في الثلج ولا الماء كيبقاو يديروا تشخ تشخ تشخ. اي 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 والله الا الرحمة ديال الله، الحمد لله. بيكالا كي كيديروا ليهم، كيديروا بيكالا عليها هاد المظلة باش تحميهم، سوا من الشتا ما ديرش، ماشي مظلة هي دايرة بحال ديك la tente ديال la pique-nique. نقطع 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 ال chantier قبل ما يقطعوني. ويلي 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 ويلي، استغفر الله. شوف كي كنحط رجلي طق طق. تبارك الله. اي.